داخلين على المول انا ونورس وبيسان. هاي بيسان مريضة، بدها تعطس، بدها تعطس. حسيت حالي داخل على عرس، شوفوا ليش. راحوا هربوا لما شافونا، هربوا، ما بعرف ليش. ايه bro، يلا واحد، اثنين، يلا يلا على. شو يعني؟ عم تعصب، عم تفكر اني عم بتمسخر اني قصيرة. لا ترى كثير حلوة. مو احلى ما تكوني طويلة؟ طويلة وهبيلة؟ أيوة. أحسن ما أكون طويلة. هيك شو حلوة، cute هيك. صح نورس؟ صح. البنت الطويلة احلى ولا القصيرة؟ مباشرة. أنا بزعلوا منك البنات الطوال. لا لا والله كل شيء، كل شيء حلو. ايش؟ يعني القصر حلو، طولك كثير حلو بيسان. تعالي تعالي. شو حكيت؟